طالعين هني المحطة نعبي بنزين، وبشيك على هوا التواير. فلوقنا اليوم فريد من نوعه شوي، وال 360 معانا. وباركولي على الرجال اليدد. دقيقة اوريكم من هني. والله كان نظيف ومغسول، سامحوني بعدين اوريكم اياه وهو نظيف. تبارك الرحمن. الرنجات شوي عطوا التاير حقه. شوف من هني. مالكم بالطويلة، خلنا نذهب شغلنا ونمسك الدرب. من ندش المكان يبلش التصوير. اسبوع اسبوعين وبعدين سلام على النظارة. امانة، ايش رايك؟ سلام على النظارة. خيالية ها؟ رلي بس مشتاقي له صح؟ العادة بحر بس اليوم لا. بسم الله خلاص. هلا القطان. اهلا وسهلا. هلا ابو غازي. قاعد شنو قاعد تسوي؟ عبي ماي. ماي حق شنو؟ المساحات. ليش؟ كذي. دام انتم كلكم شغالين انا ما عندي شيء اسوي. خلينا نغش حبيب. لا ولا بعيد بعيد، ما بيدش بين الناس. يعبي عكس. ما يستاهل. هذا فيه هواء ولا خربان؟ فيه بس يبي له تغيير راس. لا مو تمام هذا. اذا تكنسل ال vlog وراحت الشمس من هذيل. ليش واقف عيل؟ لانه قاعد يلبس مكرم السامع. سامع يلا تفضل. مكرم السامع. يلا سامع. اذا تكنسل ال vlog انا قايل لهم نطلع من الساعة 2 عشان نوصل في شمس، عشان بصور. شوف الحين الساعة كم؟ اذا ظلمت الدنيا احتمال ادور التصوير بالتلفون لان الكاميرا مو ذاك. جايين طبعا هني اللياح كسارات السالمي. شوف بس والله راحت خلاص. يعني الا الحين يدزون. خل صالح او البغلي يجي قدامي. يلا ايوه يلا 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 يلا. ان شاء الله يمدينا عاد. طبعا انا مو منسم ومخلي هوا توايري 28. شوف هذيل اتوقع انه خلاص ظلمت الدنيا مشوا، وهذا هو الصح. احنا عايم بالظلمه. احنا النية بنكشت وقبلها نلحق على الشمس نلعب بالمكان شوي. بس ما ضبطت. خلنا نوصل وان شاء الله يكون في اواخر الشمس نصور لكم الدنيا. شوف وصلونا ما في شمس. قبل لا ندش قلت حق الاخ ينسم، كان يقول لي ليش؟ هذا الجواب. لا والله شوف الحين من تخلي هواك 20 20 15 دق الخفيف وتتمشى، من تحس انك بتطبع اوقف ثقيل يمين يسار ضبط الدنيا. بس احمد. ها؟ قاعد تصور. كنت ابي الشمس والله عكرتوها انتم. انا شو انا طالع مبكر. انت ادري انت اول واحد. هذا وينه؟ هذا والله جايب ال 360 وجايب الكاميرا. حبيب نسمت؟ ليش؟ ها؟ ليش ننسم؟ ما تبون تنسمون؟ انا ما ابي. لا. مو احتياط عشان لا تقزر كل شوي واحد مغرز. شلون يعني؟ ليش انسم؟ انت ما يحتاج. لا انا ولا انت. انا 28 هواي. انا 38. ها؟ عنده ساعة. انت هواك كم؟ رسمي 35 30. لا تنسم وايد، خله بس على الاقل 28. لا وايد، روح عنده خل بس يخليهم 28. اي خلاص سو. وين بتروحون بعد؟ ندش داخل. ايه صعدات ونزلات ونتمشى. بس لازم مسافة بين واحد وواحد. لا عادي. عشان يمديك توقف حبيبي. صدقني عادي. يعاند ما نسم حبيب صح؟ رشيدي طلعناه والتنسيم عنده مضبوط. خلينا ندق الخفيف. خفيف ولا ثقيل؟ اتوقع خفيف. مو انا بالثقيل. okay هاك. اذا تحس لقطة هدوء ما لها لازمه وقف. نسم. هو فاش من الله. شلون انت شلون وصلت؟ والله ما ادري يا احمد، قاعد طلع اصوات السيارة. والله شلون وصلت؟ ما توقعتك توصل. والله حتى انا. هذا قاعد يناديني ايش تبي؟ قاعد يقول لك خله يركب ويانا ويصفط اي مكان. تبي تركب وياهم وتصفط اي مكان؟ وين مكان الكشته؟ احنا الحين بنفتر بالمكان بعدين نقعد. ايه ماكو مشكلة، انتم ليش ما نقعد ونفتر بعد؟ مو من الحين عشان نريح بعدين. لا عادي نقعد. عاد هذا النقاش وياه صعب. يلا وين تبي توقف سيارتك؟ تبيها تخليها مني؟ عندكم قلص انت وهي وياكم عادي. ما ادري اذا عندك قلص صح؟ طلع اذا غرز ما يبي يطلع كل غرز. يا حبيبي يلا ابشر. عزيز ترى مو غشمره والله. كيفك؟ يقول خليه ما كنت شلون بعدين بنلقى سيارته؟ ما كنت شلون نلقى سيارته بعدين؟ ما هو قاعد يستهبل. ما نقلب كذي؟ لا ما اتوقع. هاك. لا. تبي اقعد يعني؟ حبيبي لا خايس. شوف التغريزه السحريه. حرك حرك السيارة. يمين قدام يسار ورا العكس. هذا وين؟ دقيقة دقيقة، احمد يدعمك، احمد دعامية. ادعمك؟ هذا ترى تو تحرك شبكة قري. قبل يندعم الحين يدعم. قري قري. هذا مشكلة قفل صح؟ زلف. ارجع يرجع يرجع لورا، اللي ورا يمين. حرك حرك سيارة. بعد بعد بعد. قاعد يطلع قاعد يطلع. جاك يا ابو غازي. تعال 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 تعال. قدام ولا ورا رايح؟ وقف وقف وقف. ورا ولا قدام؟ ها؟ شنو؟ لا لا، وين وانيتي شنو كاهو؟ روح روح جيب فيصل. صح هذا هو الصح. وقف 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 وقف. احنا ما كنا يعني، انا بس كان ودي اعرف شو شلون three wheel مسوي. صالح شلون سويت three wheel؟ انا بطلع كذي ولا بوجهي حبيب طق brake، كان اطق brake كسرت معلق. يا للاسف يا للاسف. صدقون لو شمس وبالكاميرا احسن واحلى واونس، لان اشوف لو اسوي 05 يعني لا بأس، بس احس ما ادري اذا راح يكون واضح ولا لا. ها؟ شوفه three wheel مسوي. شوف صاحبك شو مسوي؟ ها عزيز مبدع كنا. طرشيد يقول خذ صورة. شفت الحضري؟ اي والله حضري، بس والله خوش لقطة. لا لا والله لازم ينسحب. لا تسألني. صالح صالح صالح، ترى واحنا بالخط في شيء طار من سيارتك، واتوقع ان هذه. هذا قافل، هذا قافل ما يتحرك. انا من زمان ما منزل لكم، ف vlog راح يكون طويل، لقطات وضحك سواليف. استخدمته كرسي ليش؟ واقف على ريل واحدة. تبي تطلع السيارة بالكرسي؟ يقول الحبيب كان قدامه كان يطق brake كان يعلق. يدعم؟ ها؟ يدعموا بعض؟ لا هذا كان قدام هذا. عمي بغى يصعد فوقي توه. متهور متهور. تعليقك على الهدف. ما احنا ما استمتعنا، كل شوي معلقين. يا شوف ناطرين شوف. يا مع نفسه. مستانس الا هو. يلا الحين مو وقت نبي نخلص. شوف لازم نمشي مع بعض. شوف لازم يحنج على هذا. هو ايش يبي؟ ما ادري، خله مستمتع اكثر مني ومنك. هذا طلع قلص. تدري شنو المشكلة؟ انه يقفل ال tire، لو ما يقفل يطلع. تو خضوه كم خضه طلع. خضوه يا الربع، خضوه. خذ السيارة، خذ لا السيارة. وهو شو اسمه مثبت على السرعة. خضوه خضوه يمسك. يلا عيل ركب القص. قاعد يمشي ومخلي الباب مبطل وغرز وغرز. شوفه. ايوه صح. تفضل تفضل تفضل، يلا تفضل. سيارتي جايب مدربة. جايب العربية منين؟ مسوي 3 wheel. شوف شوف شوف، حيل حيل. هذا وين الصوت؟ كيك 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 كيك، شوفه شوفه ياهل. لا هذا مو مركب شيء. مبلا مبلا، بس هيئته هو، بس هيئته هو. من بيقلصه هني ولا هناك؟ هني. هلا. انا اللي اعرفه الايات ايش تسوي؟ خليك كذي مرتاح. عدل عدل يا ابو عدل. خليه يبيع سيارته ويشتري نفس سيارتي. يلا يلا يلا، شوف شوف. لا لا، هذا الحضر بكشات الربع، شوف يقعد بسرعة. السلفه السلفه يحكم. ها شوف شوف. قاعد قاعد قاعد. هذا ثقيل ولا خفيف؟ اوف اوف خلح خل شنحه. طولين يا شباب، يلا خلي لك. طولين. قاعد حبيبي. عيب يقعد، عيب عيب يقعد. شوفه. ها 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 ها. ها ليش كذا كبر الموضوع؟ ها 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 عادي. عجيب، برد السلام، برد كلنا احياء مو اموات. الكويتيين يحبون السؤال والشمال. يحبون الشماته. خلينا نشوف هذول، يلا خلصونا. بس خلصت، بس اوقف اوقف اوقف. مفشش. ها ماشي. شوفه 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 الاخ المينون. شفت؟ اوه لا، شوف شوف. الرقمه الرقمه. يلا اي امشي امشي امشي، لا تطالع كذي. يلا شوي شوي. احمد راح انفلك. وينفعني حيل. مو حيل عزيز. يقول قطة دي. ما يحتاج دي اصلا، انا ام الدي. احمد قطة دي. ايش؟ اوح اوح. يلا باقي شوي باقي شوي عادي. اخ نزل نزل. بس طلعت يا يقول بس طلع طلع بس. يا امي يا امي. زين وخر، خليه ينزل الولد. خليه ينزل يمين يمين يسار قصدي. هذا منو؟ عزيز. يعني سمون بغلي حبيب. هذا نخليه يريح شوي، حرارة الجير ارتفعت وايد. كم حطيتهم؟ كم خليتهم؟ 26. هو قاعد يقول كم خليتهم؟ اي زين. 28. من 39. لا ما يجوز، عيب. شفتها؟ عيب وجه النحس. شفتها؟ اي انت وجه النحس. إي، عيب عيب. انت اكبر من كذي. طلع شايفني. انت اكبر من كذي، وضوح الشمس. من وين ماخذ هذه؟ مو مالتي، مالتي باقي، مالتي مباقي. جاده العداد اللي هناك. يبغى على التبرطم مال التاير. لا يتبر. ولا فاتح التاير. لا لف واضغط. ايوه. صار برد شوي. الجنيتات. جرب انزل. منو هي؟ الله، روح شوف النزله. لا والله معلق ما شاء الله تبارك الرحمن. ما ادري وين راحوا. اي تقدر. Slow على سرعة شوي. يبي الكيك، يبي الكيك. يجيب كل شيء. عادي يجيب. نقصهم وايد. يضحك هذا الرجل. صح. سرعة وايد بعدين. شو اخبار قلبك؟ لا شنو ليش يبليني؟ انت رد ما علي تجاوب. زين يا يبليني، رد علي. زين قلبي. لا قلبي روحي عشقي. تفضل. سنبلي. شنو هذا شنو هذا؟ لو اس. انت جاي مو متغدي ولا شو؟ صايم عشان الاكل. هذا اقول له هو مقعدني من النوم، يقول لي ها احمد تبي تجي؟ اقول له ايه يا احمد ابي. ثواني ما ابي اجي، شلون؟ يلا انت قول لي شنو سمعت انت؟ قلت لك ادري. شنو ادري خلاص، شنو ادري؟ شبليتك؟ ادري انه تبي تيجي. ليش ما يبتكل؟ لان بنقعد شوي ونمشي. شفته؟ منو مسوي هذا؟ يقول لك زربه بوسط حمام، هذا مكانك. مني. الوالدة. تسلم ايدها. Sponsor الحين قاعدين ولا شنو؟ ها؟ Sponsor قاعدين ولا؟ وين؟ والله القطة ميته والله صراحة. ما في حبيبي، هني دبر روحك. ماسكه معي اليوم. سكين زين وكل واحد ياخذ قطعه. وين؟ انا عندي سكين. عندي سكين، عندي سكين. عندك سكين حبيبي؟ بس انت بتموت عادي. الحين اللي عنده location لا يوقف. انت من تمسك الدبايه بس خلاص. اي دبايه. تزيد الاغراض. الدبايه اللي هنا منها من نقرب عندها يرد ال service. بس انتهت كشتتنا وطلعتنا، ما لحقنا على الشمس. ان شاء الله انها تنعاد بطريقة افضل وتوصيل تصوير اوضح ونضبطكم. كسارات السالمي اذا تي لا تي بروحك، ولازم تاخذون الحيطة والحذر، تخلون وياكم ماي شيء لا سمح الله احد يضيع. والافضل اذا اول مرة تي تعال الصبح، في اكثر من قصة بالمكان هذا، ان اللي يضيع بالذات اذا بروحه وماكو service ومو ماله بالدعوة هني. تحياتي. فان شاء الله ال vlog يكون حليو، اذا في ازعاج ما في شيء واضح سامحونا. السلام عليكم. شوف طق براسي اصور لكم الطلعة، ما ابي اخلص الفيديو بسرعة. احنا الحين ندور الطلعة على ال location لاقي ابو غازي. وين رايح؟ لا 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 لا، ليش؟ زين مو لازم من هني. فيصل فيصل مو لازم هني، طق فره. يلا روح يمين. الحين وين الدبايه؟ هناك كذي الظاهر يعني. ايوه. انا لا location ولا شيء، شنو بيخلوني اول واحد؟ راح اجيب فيهم العيد. احنا هنا من هني اساسا. كان طلعت كنا يمين. شنو هني؟ شو الدنيا؟ ما اشوف. أوب. Okay. هني حالاته السيارة يكون عليها كشاف، وكشاف صجي. لا ما ينفع، عبالي دباية. امس كنت بروح اركب بس كان اخر الليل سكروا شوي. ان شاء الله ان نعيدها بكشاف وبطريقة افضل. أوب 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 أوب. احنا الحين بنروح يمين بس مو عارفين شلون نروح يمين. والمشكلة شنو؟ انه الروف هذا مو راضي يخلص. كأنه هني okay. شلون؟ ايوه طلعنا جاه الدباية. الحين وين؟ يمين يسار. ها وين الحين؟ ها؟ هذه؟ هذيك؟ لا طالع لي ما ابي. اللي رايحه كذي. يلا زي واحد يروح قدام اللي عنده ال location. اللي عنده ال location. انت روح كيفكم؟ تبوني اول واحد؟ خلنا نفصل الدبل. ايوه. احنا هنا كذي صح، بس هذه الدباية الحين كلها سيدة. المكان يا جماعة والله عجيب عجيب عجيب، تحفة. طالما صار ما شاء الله متفاجئ من تصوير الايفون. عندكم شوي هني افتح من اللي انا قاعد اشوفه بعيني. الواقعية، عين الواقعية. هذا شنو؟ المهم حتى لو تضيع عندك الدباية هذه، الحق الدباية وشوف وين توديك. بس على ال surface امورك طيبة، تدش طالع خريطة. بس دام طلعنا لهني استودعكم الله، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وابي رايكم تحت بالرنجات الجديدة، وان شاء الله نعيد الطلعة هذه بس يكون وقت ابكر مع الشمس ونصور بال 360 ونضبط الدنيا. دوس لي like و share و subscribe يا عزيزي انت وياه. السلام عليكم. يلا شباب، معلق بالهواء، معلق بالهواء. شوفه زين، ما يفيد شيء، والله ما يفيد شيء. ترى ما قاعد تتحرك ولا قاعد يصير شيء. انا بشوف شنو قول له يناقز بالبيدي. بشوف اخوتها انا. اكسر يمين، اكسر يمين، اكسر يمين. وقف وقف ابو غازي خلينا نصور. مو راضي يتحرك، واقف اللي بالارض. آه. ايه اوقف على البدي احمد، R double. سيلفا يحكم. ترى بس واحد يناقز على البدي ورا او اثنين. شوف. قول له وخر، يلا روح روح. سو نفس الحركة اللي مساعه سويتها احمد، ابي نفس الحركة اللي مساعه. شوف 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 احمد شلون يقرر انه ينتحر. شوف شوف. معلش. حبني دقه دقه. ولا اسحبني، ناقز على الحوض، ناقز على الحوض. والله مشكلة. شوفه. بس خلك. شوي شوي. والحين جاري خروج احمد من الغرازة. توقبوا اللي راح يصير. وينفعني حيل. شوي شوي شوي. انا بشوف الحلقة النهائية بالموضوع هذا. يلا شباب انام. ثابت احمد قطة دي. انا بقطع R، يعني كيف بقطع D؟ لا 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 لا، تعبته. شيل الحبل. افتح الحبل. يقول بس طلع طلع بس. اي افتح الحبل. يا امي.